ندخل للدوري التركي، خلينا نشاهد احتفالاتهم مع ضرغام اسماعيل ولا نعود. تحياتنا لجماهير الشرطة والتعليق لك ضرغام، صار لك واس تريد تقوم تلعب. اي والله ممتع الجمهور. شفت شلون جمهور الشرطة ممتع؟ جدا ممتع يعني، واني طبعا كل لعبه انا متابعها، اي مباراة للشرطة انا متابعها. حلو. طبعا هو ما يحلي المباراة غير جمهور. والله صح. واني يمكن اموت بدمي من اشوف الجمهور يدق.